الحمد لله الذي خلق الإنسان ليجعله خليفة على الأرض، والصلاة والسلام على نبي الرحمة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل الكريم والضيوف المبجلون وأيها الجمع المبارك من الطلاب الأحباء، يسرني ويسعدني أن ألقي بين أيديكم كلمة وجيزة حول الموضوع التحديات التي تواجهها الأمة الإسلامية وحلها. إخواني في الله، لا شك أن الأمة الإسلامية اليوم محاطة بأنواع من المحن والبلايا، متعرضة للتحديات فكريا وثقافيا وعسكريا، لا تكاد تخرج من مصيبة إلا وتقع في أشد منها. أقصد بالأمة الإسلامية في هذا اللقاء أهل السنة والجماعة. إن المسلمين اليوم يقتلون في كل مكان، يذبحون، يشردون، يضطهدون، يقصفون من غير مبرر. وإن الاستعمار الفكري العالمي الذي يقوده أمريكا وأتباعها يريد الهيمنة على الفكر الإسلامي المعتدل المتمثل في فكر أهل السنة والجماعة. فترى كثيرا من المشاريع المعادية لمبادئ الفكر الإسلامي من هذا الفكر وشيطنته. أيها الإخوة، إن الاستعمار الفكري الشيوعي قد بدأ يفرض أفكاره بالعصا على البلاد التي يعتبرها تابعة أو حليفة لدولته الاستعمارية، كما فعلت روسيا في شيشان وفي البلاد التي احتلتها بقوة السلاح، وكما فعلت أمريكا في أفغانستان حيث جمعت قوات الناتو وحشدت الجيوش والكتائب ودخلت إلى أفغانستان المظلومة وأهلكت الحرث والنسل وأحرقت الأخضر واليابس. وإن الاستعمار الفكري الهندوسي، وهو مشروع دموي حاقد في الهند وكشمير وبورما، وهذا المشروع يقوم على قتل المسلمين والمسلمات واضطهادهم بشتى أنواع التعذيب والعنف، ولم ينجو من همجيتهم شيخ أو امرأة أو طفل. والمجتمع الدولي ساكت لا يتحرك له ساكن، يشاهد ويتفرج على ما يسيل من دماء المسلمين والمسلمات في بورما وكشمير. وهذا الاستعمار الفكري المتطرف، وهو ما تدعيه بعض التنظيمات المتشددة كتنظيم الدولة الداعش وغيره الذين يشوهون صورة الإسلام. وإن الاستعمار الشيوعي التي تقف، أيها الإخوة، أيها السادة والأعزاء، كيف نتصدى ونتغلب على هذه التحديات؟ علينا أولا ألا نقلل من دور الإعلام، فهو سلاح ماض في هذا الزمن. فمن الواجب الاهتمام بالإعلام المرئي المسموع لتنشئة الفكر الإسلامي المعتدل. وأيضا يجب على العلماء الصادقين النزول إلى أرض الواقع وميدان العمل، فوجود العالم بين عامة الناس
أكبر سبب للربط العمل بالعلم والعامة بالعلماء. ولا بد يا إخوان من تنشيط الدعاة في البلدان التي تقف مع الفقراء والمساهمة. وعلينا إنشاء الجمعيات الإغاثية التي تقف مع الفقراء والمساهمة في إيجاد فرص العمل لهم والوقوف على مشاكلهم ومعاناتهم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.